الشعب لكم بالمرصاد. مطيتا. الشعب لكم بالمرصاد. ديروا بالكم تفكروا هيك ولا هيك، بيت ابو خميس والخشروف مو باللعب معهم. شو قوية. الموت والولادة نفس الشيء، لأنهم بصيروا بالعمر مرة واحدة فقط. بالعكس رح أكون معك صريح، الموت أهم من الولادة بكتير. وكان المرحوم هو أول من أشار بإصبع الاتهام إلى وزير الشوارع وكشف الممارسات الخاطئة في الوزارة. يعني ما عجبك غير دوري؟ قول للمخرج بكره بيعطيك دور غيره. لن نسمح لأحد بالاقتراب. أوصو عن جد؟ هلا ما هيك قصدي أنا، يعني قصدي يعني أنا ما بتعرفني كيف بحكي أوقات بخرفش يعني هيك قطش ولا حاجة. شبكان ما عاد في أزعل خلص، أنا راح أشتاق له بس خلص راح.